Bon, بعد ما شفنا le cas تاع l'éthane, دوكا نشوفو le cas تاع le butane. Le butane c'est une molécule فيها 4 atomes de carbone, فيها 3 axes CC. حنا قلنا باش نحكوا على des stéréoisomères de conformation la molécule تكون فيها au moins un axe CC. حنا عندنا le choix, عندنا 3 axes. في le cas تاع البيتان نختارو هاد الاكس CC. على نختارو هاد الاكس كي ندير هاد الاكس يبقاو لي 2 substituants 2 CH3 ونشوفو l'influence تاع هاد لي 2 CH3 sur la stabilité des conformations. Parce que le CH3 c'est un substituant volumineux, a une taille par rapport à l'hydrogène, donc a une influence sur la stabilité de la conformation. Donc on a la conformation, tu fais bien à l'axe. Donc on l'axe CC, je vais dire une représentation de Newman. On a besoin de la stéréoisomère de conformation parce qu'on a un Newman. Donc on Newman, on va Kram. ندير كرام تاع البوتان حنا بيان سور ندير لي سي اش 3 راهم هنايا في لو بلان لا شين كاربون لا بلو لونغ تجي في لو بلان تاع لا فوي وهنا يبقاو لي سبستيتيون هيدروجين سبستيتيون نبلاصي لو تاع لوبسيرفاتور هنا اش غادي نشوف لا ميم فورم اللي شفناها في ليطان عندي هاد لا موليكول هادو لي سي اش 3 راهم في السومي هنايا اون بوزيسيون هاد لا بوزيسيون في البلان تاع لا فوي مع لي دو كربون هذا هيدروجين هيدروجين اون افون هذا هيدروجين هيدروجين اون اريير اي جوبتيان هاد لا فورم كي نوقف هنايا ندير لو تاع لوبسيرفاتور في هاد لاكس سي سي جوبتيان هاد لا فورم اوكي معناتها سي اش 3 غادي يجي سي اش 3 يجي سوبربوزابل على سي اش 3 هنا دو هيدروجين اللي كانوا اون افون يجوا في هاد لو كوتي يجوا سور لا دروات باسكو راني نشوف من يجوني سور لا دروات راني واقف هنا يجوني سور ما دروات وهادو لام اون اريير يجوني سور ما غوش j'obtiens une forme éclipsée H H هنا CH3 CH3 هنا H H H H bon qui compare la taille هنا CH3 c'est un substituant volumineux par rapport à l'hydrogène ok donc معناتها هو اللي يعطيني لا ستابيليتي انا ماذا بيا باش تكون عندي une conformation la plus stable ماذا بيا يكون لونغل ما بين هذا وهذا يكون كبير معناتها هذا يكون بعيد على هذا اي لا ميور بوزيسيون باش هذا يكون بعيد على هذا خص يكون في لوبوزي تاع هذا باش يكون بعيد عليه باش يكون بعيد عليه خص هذا نجيبه في لوبوزي تاع هذا دوك نشوفو غير بشويه دونك هذه سي اون بروميير كونفورماسيون هذه سي اون كونفورماسيون قلنا éclipsé éclipsé حنا نحكي على l'emplacement تاع لي 2 CH3 CH3 مع CH3 راهم في الميم بلان كيما نقولوا راهم في الميم بلان معناتها لو الفا ايكال 0 دوغري ونروح ندير ليتود تاع لا ستابيليتي تاع الكونفورماسيون تاع البوتان اون فونكسيون دو لونغل دييدر الفا معناتها نعاود نرسم هذاك دياغرام énergie potentielle en fonction نقولوا alpha ولا theta هنا ندير alpha هنا énergie potentielle هنا نحكي على alpha égale 0 عندي هاد لا conformation qui يكون les deux CH3 superposables على بعضهم CH3 CH3 هنا H H H H Bien sûr, نروح ندير la rotation تاع les substituants تاع deuxième atome de carbone. Faites le sens. ندير 60, j'obtiens une décalée. نزيد 60 éclipsé. نزيد 60 décalé. 60 éclipsé. Maintenant, on va décaler, éclipsé, éclipsé, décalé. Ok? Quand éclipsé, كي ندير 60. J'obtiens une décalée. On a la décalée. Toujours là, il y a plus stable à l'éclipsé. Maintenant, le niveau énergétique, tu as la décalée après une rotation à 60 degrés. Elle est plus stable. J'ai un niveau, c'est le niveau du côté fait. Là, j'obtiens une décalée. Décalée,
وين يكون le CH3 مع CH3 عندهم angle égal 60. اوكي ومن بعد نزيد نكمل روتاسيون. قلنا روتاسيون تاع لي سبستيتيون تاع دوزيام بلان، وملا نديرهم لا روتاسيون تاع من تاع 60. نزيد نكمل لي روتاسيون، نزيد روتاسيون تاع 60 60 60. j'obtiens une éclipsée. بصح l'éclipse اللي غادي نلقاها اسكو كيما هادي هنا éclipsée CH3 راه سوبربوزابل على CH3. هنا éclipsée اللي غادي نلقاها CH3 ما بين CH3 CH3 يجي هنايا. j'obtiens هاد لا فورم، j'obtiens هاد لا فورم une éclipsée هاد لا فورم CH3. هادي CH3 هنا H هنا H وهنا H. كنكومباري اونتر هاد لي دو كونفورماسيون هادي وهادي شكون لا بلو ستابل؟ هادي إكليبسي وهادي إكليبسي. بصح هنايا جانستيريك في هادي وفي هادي هنا CH3 سبستيتيون فولومينو راه سوبربوزابل على CH3 معناتها لو جانستيريك غادي يكون ماكسيمال معناتها لا كونفورماسيون تكون موان ستابل. الوغ هنايا كاين جانستيريك بصح غادي يكون صغير على هاد الجانستيريك باسكو كاين ان اونغل تاع 120 دوغري اونتر لي دو CH3 اونتر لي دو سبستيتيون فولومينو. معناتها l'énergie potentielle غادي تزيد بصح ما تلحقش هاد لو نيفو باسكو هادي اللي غادي نلقاها ابخي اون روتاسيون تاع 60 غادي تكون صغيره على هادي راهي في هاد لو نيفو اللي نلقاها غادي تكون ما بين لي دو تكون في هاد لو نيفو. علاه هادي موان ستابل هادي بلو ستابل هادي اونتر لي دو باسكو لي CH3 راهي إكليبسي كي نقولوا إكليبسي معناتها موان ستابل على ديكالي اي اونتر هاد لي دو إكليبسي هادي بلو ستابل باسكو كاين اونغل تاع 120 دوغري اونتر لي سبستيتيون فولومينو اللي صرا بيهم لو جانستيريك. كون كومباري جانستيريك ما بين هادي وهادي هنا راه بلوز امبورطون لو جانستيريك باسكو راه بيناتهم 0 دوغري وهنا 120 دوغري. دونك تجي هنا تجي اونتر لي دو. المهم تجي اونتر لي دو نيفو. ومن بعد دونك كنا نروحو لهنا نزيد ندير روتاسيون. روتاسيون CH3 يجي هنا في هاد لا بوزيسيون سي اون ديكالي غادي نلقاها بهاد لا فورم CH3 H CH3. كنا هنا زدنا 120 زدنا روتاسيون شحال تولي هنايا 180 دوغري اونتر لي دو سبستيتيون. اوكي نيفو وين يجي اسكو كيما هاد لا ديكالي اونتر لي سبستيتيون فولومينو اونتر لي دو CH3 سي 60 هنايا سي 180 معناتها هادي غادي تكون بلو ستابل على هادي باسكو لونغل راه لونغل راه كبير. كل ما زاد لونغل كل ما يكونوا بعاد على بعضهم لي سبستيتيون فولومينو كل ما تزيد لا ستابيليتي. هنا ديكالي في زوج يكونوا ستابل بصح شكون لا بلو ستابل وين يكون لي سبستيتيون اون بوزيسيون اونتي معناتها لونغل بيناتهم 180 دوغري معناتها هادي بلو ستابل على هادي. ما خصش تخرج في لا فالور اكزاكت تاع لينيرجي بوتونسيال بصح تكومباري لا ستابيليتي باش تعرف شكون لا بلو ستابل شكون باش تعرف لو نيفو انرجيتيك تكومباري لي كونفورماسيون. شوف هنايا راك إكليبسي جوبتيان اون ديكالي لينيرجي بوتونسيال تنقص بصح اسكو تنقص كيما هادي ولا تنقص اكثر منها باسكو لينيرجي بوتونسيال باسكو لي سبستيتيون اون بوزيسيون اونتي. نزيد ندير 60 دوغري كنت 180 معناتها نخرج 240 هاد لو سبستيتيون يجي هنا هذا وهذا يجي هنا وهذا يجي هنا معناتها جوبتيان اون إكليبسي اسكو كيما هادي ولا هادي إكليبسي سبستيتيون غادي يجي هنا معناتها اونتر لي دو CH3 شحال يكون عندي اونغل ما بين هذا وهذا
الى سي اش 3 يجي هنايا يولي بيناتهم 120 دوغري معناتها بريسك الميم ايفي اللي راه هنايا كون نجي هنايا 120 دوغري ما بين لو سي اش 3 في هذا لو سونس معناتها ميم ايفي اللي راه هنايا معناتها جوبتيان هاد لا فورم دوك نرسمها سي اش 3 اش اش سي اش 3 اش كنكومباري هادي مع هادي نشوف لي سبستيتيون فولومينو سي اش 3 سي اش 3 هنا سي فري 240 في هذا السونس شحال اللي بقى لي هنا 120 ما بين لي سبستيتيون فولومينو هنا 120 معناتها هادي غادي يكون عندها ميم نيفو انرجيتيك تاع هادي نزيد 60 دوغري j'obtiens 300 دوغري غادي نخرج في اون ديكالي معناتها هذا يجي هنا هذا يجي هنا وهذا يجي هنا معناتها سي اش 3 يجي هنا معناتها j'obtiens اون ديكالي بهاد لا فورم سي اش 3 سي اش 3 هنا اش هنا اش هنا اش هنا اش كنكومباري هادي مع لي ديكالي اللي رسمتهم راه ما بين لي سبستيتيون في هاد لو سون شحال ما بين هاد لي سبستيتيون فولومينو 60 دوغري وهنايا شحال في لا بروميير 60 دوغري معناتها هادي غادي تكون كيما هادي في النيفو انرجيتيك باسكو لونغل ما بين لي سبستيتيون فولومينو سي 60 دوغري معناتها نجي هنا نزيد نكمل 360 bien sûr CH3 اللي سوبربوزابل CH3 ونعاود نخرج في لا بروميير فورم دو ديبار اللي خرجت منها هي لا موان ستابل éclipsé CH3 superposable à CH3 هنا H H H H le catalbutane comme vous le catégorez le nombre de stéréoisomères de conformation عندي هذه une première forme عندي هذه une deuxième forme l'angle بيناتهم 0 l'angle بيناتهم ما بين les substitutions volumineux هنا شحال 60 l'angle بيناتهم 120 troisième forme هنا l'angle بيناتهم شحال 180 quatrième forme نروح لهادي l'angle بيناتهم شحال 120 دوغري معناتها هادي 120 دوغري هي هادي هادي هي هادي ها هي هادي معناتها ميم نيفو انرجيتيك ميم كونفورماسيون هادي ما نعاودش نحسبها باسكو راني حسبتها هنايا صافي 3 1 2 3 4 هادي هي 2 ما نعاودش نحسبها وهادي هي ال 1 ما نعاودش نحسبها معناتها لو نومبر دو stéréoisomères de conformation تاع البوتان شحال عنده 4 عنده هذه لونغل ايغال 0 عنده كي يكون لونغل ايغال 60 عنده لونغل كي يكون 120 وعنده لونغل كي يكون 180 لا بلو ستابل في هاد لي كونفورماسيون في هاد لي 4 كونفورماسيون هي كي يكون لي سبستيتيون اون بوزيسيون اونتي و لا موان ستابل هي كي يكونوا هاد لا بوزيسيون لونغل بيناتهم ايغال 0 هادي يسموها كي نحكي دي كونفورماسيون بون هادي نقولوا 1 يسموها كونفورماسيون éclipsée sine 2 كيسموها conformation هذه 2 décalée gauche 3 conformation éclipsée anti. Et la quatrième, la plus stable, il y a conformation décalée anti. Cadeau les 4 stéréoisomères possibles, tu as le butane.